ده؟ هو فين علبة المناديل عشان احط فيها الكيس؟ يا نهار اسود. تعالى هنا، انت بتجري رايح فين؟ تعالى. ده ايه اللي انت عملته ده بقى؟ عرفني ايه ده؟ ايه اللي انت عملته ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ده ازاي ده؟ علبة المناديل كسرتها كده ازاي وانا هعملها؟ ايه ده ايه ده ايه ده؟ وكمان واكلها لي؟ ليه؟ فرن؟ ايه ده واكلتها كده ازاي؟ ايش؟ كسرتها ليه؟ كسرتها ليه؟ انت كسرتها ليه؟ عيل مش محترم، يخرب بيت ام اسنانك. من ساعة ما طلعت يا ابني اسنان وانت كل شوية تقرقض لي في كل حتة. فار، انا مخلفة فار. ده انت مش محترم. ولا انت بتدفع عليا يا ابني؟ مين بتدفع على مين؟